الملك، عاش سيدنا انت فوق روسنا على الراس والعين، ولكن ما عندنا فين نسكنوا، ما فينا ماكله، كيجيبوا لنا بموضانون ثلاث ايام هذه وحنا كناكلوا بموضانون، حنا الدراري الصغار ها يديونا يسدونا يسدوا علينا في مركب ويومين ولا ثلاث ايام يقول لك قودوا ها فين غنمشيو، يردونا للبيت فين ساكنين، حنا كارين غير بيت مع الجيران، يردونا للبيت مرحبا، ما بغاوش يخليونا هنا، فين غيديروا لنا المخيم في شي بلاصه اخرى يديروهم لينا هنا، ولا ما بغاوش يخليونا، حنا مشردين مشردين مشردين، الا بغيتوا ما بغيتوش راه حنا ما غنمشيو لحتى شي بلاصه، عاش سيدنا عاش الملك، انت فوق روسنا، عاش الملك، عاش سيدنا، عاش الملك. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. حنا الان تنتواجدوا بحي الملاح، من طبيعة الحال اللي هو غادي يكون بين الأحياء المتضررة أكثر في مدينة مراكش، زائد المدينة القديمة قبور الشو إلى آخره، ولكن هذه المنطقة هذه كيف هي معروفة دائما بالهشاشة ديالها على مستوى البناء، تضربة تضربة مزيانة وضربة خايبة، لحد أنه على حد علمنا دابا الناس اللي تيتكلموا كاين 6 ديال الوفيات. هذا من جانب، من جانب آخر كي قالوا مجموعة ديال الإخوان ديال المجتمع المدني، لو أنه تعطات الأهمية وتعطات الأولوية في الإصلاحات الأولى اللي نادوا بها الناس ديال الملاح من قبل، لكانت غادي يكون على الأقل تكون الضربة شويه خفيفه، ما شفنا هذه الحاله هذه، لانه الناس دابا كلهم تيعانيوا، تيعانيوا بانه الناس نادوا ونادوا بانه راه كاين هذه الهشاشه، كاين منازل ايله للسقوط، ولكن ما تعطاتهمش الاهميه. الان دابا الناس كاين اللي خارج الملاح مفرش في الشارع، كاين اللي مفرش في ساحات الملاح، كاين مفرش جهه المعاره، والناس خارجين دابا من الديور ديالهم خايفين لانه المنازل ديالهم تسقط عليهم. تينشدوا السلطات المحليه باش الناس تواجه داخل الملاح، انه تحاول ما امكن تنقذ ما يمكن انقاذه باش هاد الناس يرجعوا للطيور ديالهم، لانه كاين امور اللي كاينه ازمه اللي كبيره، والله يلطف بينا الجميع وتعازينا الحاره لجميع المغاربه وعلى راسهم سيدنا الله ينصره، اللي تنشدوه بهذه المناسبه هذه انه يكتمل الجهود ديالو كيف هو دائما معروف عليه، باش انه هذا الامر هذا يتحل والناس تاخذ الحقوق ديالها وتعيش بامان وامن وسلام في ظل الدوله العلويه المجيده، وشكرا لكم. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بالبريس وتبارطاجيو مع صحابكم.